السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في قناة جلانور للكروشيه. معاكم غادة. اليوم حنشتغل هذا الكوستر الجميل. طبعا الكوستر حنشتغله عن طريق البترون. حنتعلم قراءة البترون وتطبيق البترون على يعني على أرض الواقع. كيف نشتغل، كيف نقرأ ونشتغل، كيف نقرأ ونشتغل. طبعا بالأول أنا ححط لك هذا البترون في آخر الفيديو. حنشوف البترون كله متكون من ماذا. حنلاحظ أنه متكون من أعمدة وسلاسل. كيف نعرف سلاسل؟ أي شكل هي السلاسل وأي شكل هي الأعمدة؟ نلاحظ النقاط هذه عبارة عن ماذا؟ سلاسل. والأعمدة هذه بهذا الشكل الأعمدة. وحنشوف بس هنا عبارة عن ماذا؟ حشو. فإذا أنا عندي مفتاح مين؟ مفتاح لهذا البترون. دائما لما تيجي تقرأي البترون حطي هنا مفتاح بحيث أنك تعرفي. لو تتذكري مفتاح الخريطة زمان، كيف نعرف السهول والصحاري؟ عن طريق شكل معين أو ألوان، فيحط لك هنا مفتاح. تمام. الآن عندي لما نيجي نشوف أول هنا الدائرة هذه عبارة عن ما في سلاسل. يا أما تعمليها سلاسل، تبغي 6 سلاسل وتغلقيها بمنزلقة، أو بتخلي دائرة سحرية. فهنا في البداية هاي دائرة سحرية. تمام. بعدها عندك هنا النقاط هذه أو اللي حتشوفيها بهذا الشكل دائرة مفرغة. أهي دائرة مفرغة، هذه عبارة عن سلسلة. تمام. فكتبت هاي الدائرة المفرغة سلسلة. بعدها الشكل هذا يعتبر عمود بلفة. اهو عمود بلفة. وفي شكل تاني نلاحظه هنا ماذا؟ اللي هو الحشو. يعني هذه اللي شكل الضرب أو الإكس، هذه عبارة عن غرزة حشو. تمام. إذا مفتاح لهذا البترون بهاي الطريقة. الشيء الثاني اللي حنقرأه، حنقرأ الأدوار. عندي هذا يعتبر الدور الأول. لاحظي هاي الدور الأول. بعدها هنا الدور الثاني، الثالث. حرقم، إذا هو مش مرقم أنا حرقمه. 1، هذا الدور الأول، هذا الدور الثاني. أرجو أنه يكون واضح عندك. أهو هذا الدور الأول، هذا الدور الثاني، هذا الدور الثالث، هذا الرابع، هذا هنا الخامس، هذا هنا السادس، السابع. إذا كل البترون متكون من 7 أدوار. هنيجي بسم الله. طبعا أشوف أهو، شوفي نفس الشكل بالضبط. لاحظي. حنبدأ بسم الله. طبعا بالنسبة للخيط المستخدم، استخدمي أي خيط بالنسبة ليكي متوفر من خيوط قطنية. يا إما خيط أليزا كوتون جولد. تمام. أو الخيط هذا اللي أنا استخدمته خيط برايت المصري قطن 100%. أيضا عندك خيط المنجد، عندك كوتون بيبي، أي شيء خيوط قطنية. ما عندك حاولي تستخدمي خيوط صوف، بس أنا ما أفضل أنه خيوط الصوف. أنا بحب المفارش بخيوط القطن، لأنها بتبقى بتقدري تغسليها ما حتعمل وبر. فحلوة الخيوط هذه. طبعا خيط برايد جميل جدا، أنا استخدمته في المفارش زائدا باقات الورد. فنبدأ بسم الله بهذه الديزاين. طبعا أنا حستخدم إبرة رقم 3. أرجو أنها تكون واضحة. طبعا أنا بس عاملة هنا لزق، لأنه أنا من النوع اللي بستخدم الإبرة بهاي الطريقة. فلما تعرق إيدي بتروح الكتابة. فأنا فضلت أني أنا ألزقه بلاصق بحيث أنه يبقى عندي الرقم موجود. فأنا هنا رقم 3. تمام. فنبدأ بسم الله. طبعا أنا حبدأ بحلقة سحرية، وأجي أعد عدد الأعمدة. لما عديتهم كلهم هاي اللي الدائرة طلعوا 24 عمود. 24 عمود. أسوي دائرة سحرية أهي، ألف الخيط حول إيدي، أمسك
طبعا خلاص أنت متمكنة من العمل. لما بتقرأي البترون أنت أصلا متمكنة من طريقة عمل السلسلة، متمكنة من عمل العمود، متمكنة من عمل الحلقة السحرية، غرزة الحشو، كله متمكنة من جميع الغرز ومتقنتهم. بس إنك الآن حيكون بس عندي إنه إنك تفهمي طريقة عمل من إنه كيف تقرأي البترون وتطبقي. فأنا عندي هنا، طبعا أنا ما عندي هنا سلاسل، فأنا أعتبر هنا سلاسل. ارتفع 3 سلاسل، 1 2 3. هاي ال3 سلاسل نعتبرها أول عمود. تمام. أجي ألف الخيط حول الإبرة وأدخل في الحلقة وأعمل العمود الثاني. تمام. العمود اللي بعده. فدحين صار عندي كم عمود؟ ال3 سلاسل الأولى، العمود الثاني، العمود الثالث، الرابع، آسفة، الرابع، الخامس. حكمل إلى أن أصل إلى 24 عمود. كملت الآن 24 عمود. قبل ما تنتقلي للسطر الثاني لازم تعدي. فطلعوا أنا معايا لما عديت 24 عمود مع هاي ال3 سلاسل. تمام. يعني هاي ال3 سلاسل أنا حسبتهم عمود. الآن إيش أسوي؟ أشد الخيط، بس طبعا أشد الخيط مش إلى ما تنغلق الدائرة، لا، أشد الخيط بحيث إنه يكون بهاي الطريقة مستقيم، الدائرة مستقيمة، مش. وأسكر هنا بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة. تمام. بهاي الطريقة أحاول أشد إلين ما يكون الحلقة مرتاحة. شوفي مرتاحة. الآن حنبدأ السطر الثاني، هنقرأ السطر الثاني. لما أقرأ السطر الثاني أهو، احنا طبعا هنا ما في 3 سلاسل، أنا أعتبر أنه هنا في 3 سلاسل هي العمود الأول. الآن الدور الثاني أيضا نفس الشيء، 1 2 3. إذا 3 سلاسل هذه نعتبرها العمود الأول، ثم العمود الثاني في العمود اللي بعده، ثم سلسلتين، ثم عمود أهو في الثالث والرابع، بعدين سلسلتين، بعدين عمودين في الخامس والسادس، وهكذا. لاحظي يعني عبارة عن عمودين بجانب بعض، سلسلتين، عمودين بجانب بعض، سلسلتين، عمودين بجانب بعض، سلسلتين، وهكذا. إذا حاشتغل بهاي الطريقة. إذا قرأنا الدور الثاني، الآن نطبقه طبعا بالنظر إلى البترون وأيضا التطبيق. نشوف الآن. أرتفع 3 سلاسل، 1 2 3. هذا نعتبره العمود الأول. بعدها ألف الخيط حول الإبرة، أعمل العمود اللي بعده اللي بجنبه. تمام. إذا هنا عمودين، بعدها سلسلتين، ألف الخيط حول الإبرة، أروح العمود اللي هنا وأعمل عمود هنا، يعني في الثالث والرابع. سلسلتين، ألف الخيط حول الإبرة، أعمل عمود في الخامس والسادس. لاحظي بهاي الطريقة. إذا كل مرة حشتغل عمودين سلسلتين، عمودين سلسلتين. أنا حكمل الدور كامل، وقبل ما أغلق حوريكي نهاية الدور. طبعا وصلت إلى قبل الأخير، هنا عمودين، بعدين سلسلتين، بعدين هنا آخر شيء في هدول السلسلتين أو هنا فوقهم هنا عمودين. تمام. بعدها سلسلتين أهي، وأسكر بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة. لاحظي معايا أهو. هنا كم بيكون عندي؟ اللي هي عمودين، المجموعات بيكون 12 مجموعة. هاي المجموعة الأولى، هاي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. إذا 12 مجموعة. تمام. أهي. الآن نيجي على الدور الثالث، نقرأ الدور الثالث. الدور الثالث
بيقول لي أيضا فوق هذول العمودين حنشتغل أيضا عمودين. إذا حنرتفع أول شي 3 سلاسل، فوق هذا العمود عمود بس حيكون بينهم 3 سلاسل. إذا عمودين 3 سلاسل، عمودين 3 سلاسل. إذا كان هنا سلسلتين، في الدور الثالث بينهم 3 سلاسل. إذا حشتغل بهاي الطريقة. سهل الدور الثالث. الآن نفس الشيء، أرتفع 3 سلاسل، 1 2 3. الآن ألف الخيط حول الإبرة، فوق هذا العمود حشتغل عمود، بعدها 3 سلاسل، 1 2 3. ألف الخيط حول الإبرة، حشتغل فوق هذول العمودين عمودين. هنا العمود هذا الأول، والعمود اللي بعده حشتغل فوقه عمود، بعدها 3 سلاسل، حشتغل فوق هذول العمودين عمودين. هاي 1 وهذا الثاني، وهكذا 3 سلاسل، أشتغل العمود هذا الأول والعمود اللي بعده. أستمر بهاي الطريقة إلى نهاية الدور. طبعا وصلنا إلى آخر الدور الثالث. سويت هنا عمودين، حنعمل 3 سلاسل، 1 2 3، وحقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة. تمام. الآن حنبدأ الدور الرابع. الدور الرابع بيقول لي كل شوية نرجع للبترون عشان نشوف. هذا الدور الرابع، طبعا أنا رقمتهم عشان يسهل علي إنه إيش أنا أشتغل. الآن الدور الرابع أيضا نرتفع 3 سلاسل، هذه كأول عمود، بعدين العمود الثاني، بعدين كم سلسلة؟ 1 2 3 4 5. إذا 5 سلاسل، بعدين عمودين، بعدين هنا 1 2 3 4 5، بعدين عمودين، بعدين 1 2 3 4 5، 5 سلاسل، وهكذا. إذا كل في الدور الرابع عمودين 5 سلاسل، عمودين 5 سلاسل. تمام. حنشتغل نفس الطريقة. الآن هنا حنرتفع 3 سلاسل، 1 2 3. فوق هذا العمود حنشتغل عمود، بعدها قال لي كم؟ 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هنا عمودين، إذا هنا اشتغل عمود، هنا عمود. إذا هذا العمود الأول وهذا العمود اللي بعده نفس الشيء. الآن 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، بعدها العمود الأول والعمود اللي بعده. إذا نلاحظ إحنا فوق الأعمدة نشتغل أعمدة، بس الاختلاف عدد السلاسل. هنا الدور هذا اشتغلنا سلسلتين، الدور اللي بعده اشتغلنا 3 سلاسل، الدور اللي بعده اشتغلنا كم سلسلة؟ 5 سلاسل. هنا 1 2 3 4 5، بعدين عمودين، هاي 1 2. أشتغل بهاي الطريقة إلى نهاية السطر. وصلت إلى نهاية الدور الرابع. إيش أسوي؟ آخر شي هنا عمودين، حسوي 5 سلاسل، هاي 1 2 3 4 5، حقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة. تمام. أهي نلاحظ هذه خلصت الجزء هذا. الحين الجزء أو قصدي الخامس، الدور الخامس هنشوف مع بعض. أيضا حنرتفع 3 سلاسل، 1 2 3. تمام. هذا العمود الثاني، هذا العمود الأول، هاي العمود الثاني. بعدين قال لي سلسلتين، بعدين إكس اللي هي حشو، بعدين سلسلتين، بعدين عمودين. لاحظي الحين هذا الجزء الأول. الجزء الثاني نقرأ بعد العمودين حنشتغل 4 سلاسل، بعدين كم عمود؟ 1 2 3 4 5. إذا 5 أعمدة. فين؟
في ثالث سلسلة. إذا هنا الحشو في ثالث سلسلة، وأيضا هنا في ثالث سلسلة حنشتغل 5 أعمدة، بعدين 4 سلاسل، بعدين عمودين، بعدين سلسلتين حشو، سلسلتين عمودين، بعدين 4 سلاسل. لاحظ 4 سلاسل، 5 أعمدة، 4 سلاسل، عمودين، وهكذا. نلاحظ إنه بالتناوب، مرة حنعمل حشو، مرة حنعمل 5 أعمدة، مرة حشو، مرة 5 أعمدة، وهكذا بالتناوب. لاحظي بالتناوب. نشوف مع بعض. نبدأ. أول شي حرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، أعتبرهم ماذا؟ عمود. بعدها ألف الخيط حول الإبرة وأعمل العمود اللي بعده. بعدين كم سلسلة؟ سلسلتين. أشتغل هنا في النص في خامس سلسلة، هنا 5 سلاسل، في النص حشتغل ثالث سلسلة، حشتغل ماذا؟ حشو. سلسلتين، أشتغل هنا عمودين، 1 الأول هنا فوق هذا العمود عمود، فوق العمود الثاني عمود. بعدها 1 2 3 4، 4 سلاسل، ألف الخيط حول الإبرة وأشتغل في ثالث سلسلة، أحسب 1 2 3 في الثالثة، لأنه أنا عندي 5 سلاسل في النص، حشتغل كم عمود؟ قال لي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. لاحظي كلهم في سلسلة واحدة. بعدها 4 سلاسل، 1 2 3 4، حشتغل هنا عمودين، 1 2. بعدها سلسلتين، في النص هنا حشتغل حشو لأنه قال لي بالتناوب. سلسلتين، هنا عمودين، 1 2. لاحظي مش قلنا بالتناوب؟ هنا مرة حشو، مرة 5 سلاسل، دحين هنا حشو، حيكون هنا كم؟ 5 سلاسل، 5 أعمدة قصدي. أول شي 4 سلاسل، بعدين ألف الخيط وأروح عند ثالث سلسلة وأشتغل ماذا؟ 5 أعمدة في نفس السلسلة. هاي 1 2 3 4 5. تمام. بعدين 4 سلاسل، 1 2 3 4، أشتغل هنا فوق هذول العمودين عمودين، هاي 1 2. الآن سلسلتين، وحشتغل هنا في النص ماذا؟ حشو، وأكمل بهاي الطريقة إلى نهاية الدور. هنا سلسلتين، هنا حيكون عمودين. أستمر بهاي الطريقة، مرة حشو، مرة 5 أعمدة، مرة حشو، مرة 5 أعمدة، هنا حشو، حيكون هنا 5 أعمدة. أكمل لنهاية الدور. خلصت الدور الخامس اللي هو مرة قلنا حشو، مرة 5 أعمدة. الآن سويت 4 سلاسل، وهنا حقفل بغرزة منزلقة علشان نقرأ الآن الدور السادس. الدور السادس أهو. هنا أول شي الدور السادس، لاحظي هنا أصلا أنا عملت هنا الثلاثة الأعمدة، الآن هنا 3 أعمدة. لاحظي هنا 1 2 3، هذا عمود، بعدها عمود، صح. هل في سلاسل؟ لا ما في سلاسل. يعني انت حتخلصي هذول العمودين، حتعدي هذه الجهة اللي انت اشتغلتيها اللي هي حشو، حنشتغل هنا عمودين. إذا هنا عمودين عمودين بدون أي شيء، انتقال بدون انتقال، يعني شغل الانتقال اللي هو سلاسل أو أي شيء، على طول هنا. بعدها قال لي 1 2 3 4، إذا هنا 5 سلاسل. هنا حيكون كم؟ 11 عمود. 11 عمود. نلاحظ هنا كيف نعرف؟ يعني على اليمين وعلى اليسار كم؟ أولا هنا 5 أعمدة صح؟ ما بين 11 ناقص 5 كم؟ حيكونوا 6.
لما تيجي تعدي هدول 11. 11 ناقصا 5 حيكونوا 6. يعني أول شي حتشتغلي على اليمين هنا 3 أعمدة، بعدين فوق كل عمود عمود، يعني 5 أعمدة، بعدين 3 في الجهة الثانية. لاحظي أهو، حوريكي هنا. لاحظي هنا، أنا هنا اشتغلت 5 سلاسل صح، 5 أعمدة، آسفة 5 أعمدة. بعدين هدول هنا كم؟ 11. هذا السطر 11. هنا اشتغلت 3. تمام، هاي 3. بعدين 1 2 3 4 5 فوق كل عمود هنا فوق ال5 الأعمدة اشتغلت 5. ف3 زائد ال5 كم؟ 8. وبعدين 3 على الجهة الثانية صاروا كم؟ 8 زائد 3 صار كلهم كم؟ 11. إذا هدول 11. لاحظتي؟ وبالنسبة لهنا العمودين اشتغلت هنا عمودين عمودين. حنشوف كيف. هاي سهلة. لاحظي، أول شي حنشتغل هنا عمودين عمودين 4 سلاسل، هنا 11 عمود، 3 على الجنبين، 3 و3، وهنا 5 في النص، بعدين 4 سلاسل، بعدين عمودين عمودين. حنشوف مع بعض، يعني مرة حنشتغل أعمدة ومرة حنشتغل أعمدة مدموجين. هنا حنشوف مع بعض. هنا في جهة الحشو أول شي حرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، فوق هذا العمود عمود. تمام. الآن هاي حعديها، هلف الخيط حول الإبرة وأشتغل هذا عمود واللي بعده عمود. لاحظي أهو بهاي الطريقة. بعدها 4 سلاسل، 1 2 3 4. حنشتغل هنا في هذا الطرف، حنشتغل 3 أعمدة، 1 2 3 بجنب بعض أهم. فوق هذه ال5 أعمدة حنشتغل 5 يعني أعمدة، يعني فوق كل عمود عمود. هنا عمود، 1 2 3 4 5. خلصت ال5 أعمدة. تمام. هاي الطريقة. بعدها فوق هذا هنا في هاي الطرف حنشتغل 3 أعمدة. لما أجي أحسبهم حيكونوا عندي 11 عمود مثل اللي في البترون. هنا قال لي 11 عمود، هذا السطر 11 عمود. الآن 4 سلاسل، 1 2 3 4. أروح هنا حشتغل هنا عمود، العمود اللي بعده، وعلى طول أعدي هذه، أعمل لها سكيب وأدخل هنا وأعمل عمود وهنا عمود أهو. لاحظي. بعدها 4 سلاسل، أشتغل قبل ال5 سلاسل 3، قصدي قبل ال5 أعمدة حشتغل 3 عمود. هذه 3 عمود. بعدها فوق هذول ال5 الأعمدة حشتغل أيضا 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. في هذه الجهة حنشتغل 3 عمود، هاي 1 2 3. إذا كلهم المجموع 11 عمود. 4 سلاسل، 1 2 3 4. حشتغل هنا عمودين وهنا عمودين، هنا عمود، هاي 1 2. أروح هنا وأشتغل أيضا عمود وأعمل سكيب لجهة الحشو، يعني أتركها أتعداها. لاحظي بهاي الطريقة. أكمل أنا الدور. طبعا أنت بتشوفيها مكرمشة، لكن بعدين إحنا حنفردها. حنشوف هنا خلصنا الدور السادس، 4 سلاسل، وحغلق هنا بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة. تمام. الآن وصلت إلى آخر دور. لاحظي بس هنا بتشوفيها مكرمشة، لكن هي حتكون مفرودة
وحعلمك كيف حتفرديها. تمام. حنشوف آخر دور اللي هو الدور السابع. الدور السابع هنا لما أجي أشوف هنا، هذه عبارة عن أعمدة تناقص. أعمدة تناقص يعني هنا حرتفع فقط سلسلتين. تمام. وهنا عمود يعني غير مكتمل، عمود غير مكتمل، عمود غير مكتمل، وحأقفلهم بلفة واحدة. حتشوفي كيف حعلمك إياها. هذه إذن 4 أعمدة تناقص. بعدها قال لي 3 سلاسل. هنا حيكون عندي 17 عمود. 17 عمود. كيف نعرف على اليمين وعلى اليسار كم؟ أنا هنا عندي في النص كم؟ 11 عمود، يعني فوق كل عمود عمود. 11 عمود. 17 ناقص 11 كم؟ 6. يعني 3 هنا، بعدين 11 هنا، بعدين 3 هنا، كلهم أهي 3 و3 6. 6 زائدا 11 في النص حيكونوا 17 عمود. بعدين قال لي 3 سلاسل، بعدين هنا أعمدة تناقص، 4 أعمدة تناقص، بعدين 3 سلاسل نفس الشيء 17 عمود. حنشوف كيف. الدور السابع والأخير. وبهذا كذا احنا فهمنا طريقة عمل المفرش هذا أو الكوستر عن طريق البترون. حنرتفع هنا سلسلتين. ليش ارتفعت سلسلتين؟ علشان هي أعمدة التناقص، فأنا هنا حيكون عمود التناقص يعني سلسلتين الارتفاع. بعدين ألف الخيط حول الإبرة، أروح عند العمود الثاني وأطلع بلفة، أخرج فقط من لفتين. لاحظي بس من لفتين، وأخلي اللفة على الإبرة. ألف الخيط حول الإبرة، أروح عند العمود الثالث، ولاحظي أطلع من أول لفتين. ألف الخيط حول الإبرة، أطلع من لفتين فقط أهي. تمام. وأخلي لفة على الإبرة. ألف الخيط حول الإبرة، أروح عند العمود الرابع وأطلع بلفة، وأطلع بس من لفتين يعني غير مكتمل. أطلع من لفتين، ألف الخيط حول الإبرة، أطلع من أول حلقتين بس. فصار على الإبرة كم حلقة؟ 4 حلقات. الآن ألف الخيط حول الإبرة وأخرج هذه من جميع الحلقات أهي، من جميع الحلقات. إذا هذا عندي أعمدة تناقص، 4 أعمدة تناقص. بعدها 3 سلاسل، 1 2 3. الآن هنا على اليمين وعلى اليسار حشتغل 3 أعمدة، وبالنص 11 عمود. إذا هنا في هذا الطرف حشتغل 1 2 3. هاي 3 أعمدة. بعدين فوق كل عمود عمود، يعني 11 عمود. أحسب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. تمام. اهو 3 زائدا 11 صاروا 14. 14 زائدا 3 اهي 1 2 3. صار المجموع كله 17 عمود. لاحظتي؟ الآن نفس الشيء حنشتغل هنا 3 سلاسل، 1 2 3. بعد ما أخلص الأعمدة هاي حنروح هنا حنشتغل أعمدة تناقص. هنا حيكون ألف الخيط حول الإبرة، بس هنا ارتفعنا سلسلتين عشان ارتفاع. لكن هنا حنشوف كيف. حناخد العمود الأول أهو، ونطلع من لفتين فقط، من حلقتين. ألف الخيط حول الإبرة، وأروح العمود الثاني وأطلع من حلقتين، وأخلي الحلقة على الإبرة. ألف الخيط حول الإبرة وأطلع وأخرج من حلقتين. ألف الخيط حول الإبرة وأدخل مرة تانية وأطلع من حلقتين. هنا في الثاني حيكون أنا عندي هنا 5 سلاسل، بس في البداية كانت البداية الوحيدة اللي حيكون عندي 4 حلقات. هنا حيكونوا 5 حلقات. الآن ألف الخيط حول الإبرة وأطلع. أصلا هذه الحلقات هذه من الأعمدة. الحلقة هذه اللي كانت على الإبرة. الآن ألف الخيط حول الإبرة وأخرج من جميع الحلقات. تمام. الآن أعمل
3 سلاسل أهي، شوفي تكون عندي مثلث. الآن أسوي هنا في هذا الطرف 3 أعمدة، 1 2 3. الآن فوق كل عمود عمود حشتغل هنا 11 عمود، هاي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وصلنا للطرف الثاني نشتغل 3 أعمدة علشان أكمل 17 عمود. بعدها 3 سلاسل، 1 2 3. أروح لهنا حنعمل أعمدة تناقص، ألف الخيط حول الإبرة، أروح عند العمود الأول وأطلع من حلقتين، ألف الخيط حول الإبرة، أروح عند العمود الثاني وأطلع من أول حلقتين وأخلي هاي الحلقة معلقة، ألف الخيط حول الإبرة، أروح عند العمود الثالث وأطلع من حلقتين، ألف الخيط حول الإبرة وأدخل عند العمود الرابع وأطلع من حلقتين. الآن صارت عندي 5 حلقات على الإبرة، ألف الخيط حول الإبرة، أطلع من جميع الحلقات. بعدها أعمل 5 سلاسل 3 سلاسل، 1 2 3. حشتغل نفس الشيء، حكمل ماذا هنا 11 17 عمود وهكذا إلى نهاية الدور. وصلنا إلى نهاية الدور أهي. هنا هذه أعمدة ماذا التناقص، سويت 3 سلاسل وأروح عند راس العمود، لاحظي هنا أعمدة التناقص، أسوي غرزة منزلقة، أرتفع سلسلة وأقص الخيط وأشد، وكذا خلصنا. شوفي ما أبدا ما بياخد منك خيط أبدا. هعلمك كيف تفرديه بإيدك، إما تحطي ترشي وتحطي حاجة ثقيلة عليه وتخليه إلى يعني ترشيه رش خفيف. تمام، هاي طريقة. الطريقة الثانية إنك أنت تشديه بالإبرة، تمام، وترشيه وتخليه كمان 24 ساعة، أو تحطي عليه حاجة ثقيلة، أو عن طريق مكوى البخار. تبغي بمكوى البخار كمان في طريقة بمكوى البخار. طبعا أنظف الخيط، لازم التنظيف مهم جدا، يعطي جمالية للقطعة، وأيضا كمان يحافظ على القطعة من أنها آه، تفرط معاكي أو تخرب الخيوط. تمام، تدخلي إلين ما أنت تضمني أنه الحلقة ما حتتفك معاكي مع الغسيل أو مع الاستخدام. لازم مهم جدا إنك تطمني. تمام، بهاي الطريقة. خلاص هنا ثبتها، وآجي أثبت الثانية. أيضا أنا أحب إبرة التنظيف. تبغي أنتي متعودة بإبرة الكروشيه سوي، أهم شي أنك بتسوي هذه الأشياء وبتزيني فيها، يا إما تحطيها تحت الفازة أو تحت ترمس الشاي أو القهوة، أو عندك أيضا فناجين الشاي والصحون حقها بتكون كمان مرتبة وحلوة. بتسوي 6 كوسترات بألوان مختلفة وتظهري بيهم إن شاء الله بعيد الأضحى بشكل مميز. بتزيني مائتك فيهم، أو بتحطيه في تحت كمان صحون الحلويات، بتكون صحون الحلويات صغيرة كمان مناسبة لحجم هذا الكوستر.
طبعا أنا دحين حفردها أمامك، وحنشوفها بمكوى البخار، حنشوف كيف شكلها وهي كذا أهي، وهي كذا بهاي الطريقة، وأيضا شكلها بمكوى البخار. حنشوف التنتين. طبعا هاي اتفردت سبحان الله، هاي سريعة تتفرد، لو حطيتي عليها تقل خلاص بيكون كذا خالصة، لكن حابة كمان أكويها بمكوى البخار. طبعا بالنسبة للخيط اللي استخدمته على هذه الكوستر اللي هو خيط برايت المصري سوبر بلس، هذا قطن 100%، قطن 100%. تمام، خيط جميل جدا، أنا بستخدمه في المفارش. زائدا قلت الورد. أيضا هذا الخيط يعني كمان جميل، اللي هو قلنا كوتون جولد. تمام، طبعا الاثنين استخدمت عليه إبرة رقم 3، نفس الإبرة، بس شوفي الحجم مختلف. هنقيسهم قبل ما أكويهم. حنشوف هنا الطول 16 سنتي، وحقيس هذه. تمام، أيضا 16 سنتي، بس تلاحظي إنها هذه شكلها أصغر لما بتشوفيها كده بالحجم. الآن حبدأ أكوي. تمام، بمكوى البخار. شوفي، انتبهي، لاحظي من الداخل للخارج بهاي الطريقة، بس انتبهي على ايدك. تمام، تحاولي من الداخل إلى الخارج. طبعا سويتها من الخلف ومن، بس لأنه البخار حار. شوفي، طبعا وبتخليها تنشف بهاي الطريقة. هاي أخليها على جنب، نسوي الثانية نفس الشي. تنتبهي من البخار بهاي الطريقة من الداخل إلى الخارج. تمام، هي تحسيها مبلولة، فبيكون بعدين سهل إنك تفرديها بإيدك وتخليها مفرودة. هاي الطريقة. تمام، شوفي، هاي الأولى وهاي الثانية، لاحظتي؟ طبعا بس بتخليها بتنشف في قريب الشباك ضوء الشمس، وبس هي حتنشف وبتكون خلاص بعدها ما حتتغير. نفس الشيء طولها طلع 17 سنتي. أيضا هذه لو فردتها شوية أيضا بتطلع 17 سنتي. بهاي الطريقة صار عندي أحلى كوستر. طبعا هنا الماي بتشوفي لسه مبللة، رائعة جدا. طبعا بهذا الخيط طالع لمعة وجميل جميل جدا. طبعا هذا حيبقى معاكي مع الغسيل وها ما حيتأثر، فاختاري خيط اما برايت او المنجد. وايضا هذا يعني انا بستخدم حتى هذا خيوط كوتون جولد في المفارش، بس بتكون اهتمام انك ايش اهم شي انك لما بتغسليها ما تتعصر، تحاولي قدر الامكان تحافظي عليها، وبتكون ايضا جميلة وخفيفة ورائعة جدا. ارجو اني اكون افدتك وعرفتي كيف تقرأي من البترون تعملي مثل هاي الكوسترات الجميلة اللي تقدميها سواء لأهلك أو تبيعيها ويكون مصدر رزق ليكي. أرجو أني أنا أكون أفدتك. إن كنتي لسه مش مشتركة في قناتي اشتركي في قناتي وفعلي الجرس حتى يصلك الجديد. وأيضا ما تنسينا من دعائك الخالص ولايك وتعليق في أسفل الفيديو، وجزاكم الله خير.